وما قلت لكم بشيء اكو. انا راح اسمح لي، اسمح لي، اكو بعد. اضعف مني، اكو مرة ثانية اضعف مني. اها، زين، انا مو انا شنو هسه؟ نعم. ناوي اجيب لك ستوته. نعم. بمكان هذه العربانه. ما اقدر ادبر عليه. ها؟ ما اقدر ادبر عليه. ليش؟ ما اعطيك فلوس الستوته واسوي لك بهن مشروع. اما متى؟ اكيد ما هو حتى الشغل قليل، حتى احنا العربان نقدر نشتغل، ماكو شغل. ايه. بس اكو مرة عجوزه. يابا انا دوخنا ابو الحجي، اقول له اجيب لك ستوته ما يقبل، اقول له اعطيك فلوس ما يقبل. لا. يقول ما اسمح لي. ايه. انا هسه عندي سوفان بريد. زين. ماي هذا من مليون عملية ما دخلت. زين ايه. او عندي هسه مرة عجوزه حمية. زين. بيت بيتي. ايه. وهذا افرز من عندي، تقدروا تساعدوني، هاي شيء يظل يمكم. زين. تقدروا تشوفوا بيته حاله. okay، يعني انت هسه ترفض المساعدة مالتنا، تقول اعطوها المراة عجوز وعجوز. ساعدوها ودير بالكم عليها من انا. احنا ندير بالنا عليك، شلون ما ندير بالنا عليك؟ اذا انت عندك هالنبل هذا وهالايثار وهالخلق الكريم هذا اخلاق باوع يعني. ارجو بالاول قلنا هي. ارجو ان ما يخونني، يعني ما يخونني التعبير، هذا اخلاق انبياء، انه انت بهالحالة وبهالفقر وبهالاحتياج وبهالاشياء، ومن نقول لك نريد نساعدك تقول لا، اكو شخص. اكو شخص غيري افرض مني. افرض مني، فاعتقد هاي قمة بالايثار وقمة بالنبل وقمة بالوطنيه ايضا، او قمه، يعني يا ريت لو الاخرين يشوفوك، وبالذات السياسيين والبرلمانيين، خلي يشوفون هذا النموذج، هذا العراقي البسيط اللي طلع مهجر من العراق وضحى بحياته وعمره وتاريخه وبيته وسكنه ويرجع بعد 20 سنه، ويرجع بعد 20 سنة وهو بهذه الحال. الله قطع علينا. وهو بهذه الحال وما عنده حقوق، ومن نريد نيجي نساعده يقول لا، اكو امراة عمياء هي هي افرض. يعني هذا بوحده درس، يعني درس للكل. يعني انا هسه خجلان شلون احكي وياك عمو، يعني صدقني يعني ما اعرف شلون. الحمد لله. هذا هو. واجيب لك اثاث. لا، اساس كل شيء ما محتاجه. ليش؟ هذا اللي عندي. شربايه شلون؟ لا يا قريوله عندي، شو اسوي بيه ابني؟ ها؟ هذا حكي، ترى هذا زايد الطول، غيري اللي عنده اطفال حرام علي. اكو ناس يتامى، اكو ناس مظلومين، اني وحدي وحدي اليوم. تقول ابطل احد غير انا ما محتاجه. لا والله حرام علي، اني وحدي اليوم. انت اعطيتني 50 60 لما اصرفه الله كريم، شو بدري. هاي 3 اشهر صايمه، المن اصوم المن اصلي. تعالوا اعطوا لي الي، سووا لي الي، جيبوا لي اثاث، سووا لي بيت، واكو ناس محتاجين يجوا. الله يقبل. لا اله الا الله. اطفال يقبلون يظلون. انت تعرف من يطلعون اليتامى بالتلفزيون شو يصير بحالي اني؟ شو يصير حجي؟ ليش؟ مو خطيه؟ مو هذول اطفال يردون ربع. لا لا ابني.